لك يوزع ببلاش والناس ملتمه عليه هنا ما شاء الله. واذا تريد المحتوى الراقي تابع علي العراقي. تعالوا نكمل جولتنا بسوق النهضة يوم الجمعة. بالساعة هسه تقريبا بال6:10 واحنا بسوق النهضة. هاي صيدة سوق الجمعة، هاي العربانة الإنجليزية، هاي تقريبا يعني 100 سنة عمرها، كلش راقية. بيش هاي؟ 20,000 سعرها، بس يحتاج لها شوية دوشمة، نظافة. عش العصفور حلوة ونظيفة على 75,000. مبارك عليك. علينا وعليك. اللي يريد المحتوى الراقي يتابع علي العراقي، number 1 علاوي. وهاي العربانة على 300,000، جديدة ومستخدمة. هذا مدخل، هذا على 50,000، جدا نظيف ويا ست كراسي، على 200، ب 150 ينطي. هذا 10 مقاعد ويا طبلات زين على 250,000. هيا قم ابو احمد، كباب ومعلاق، سهمكم العافية. نشرب شاي وبعدها نتوكل نكمل جولتنا بسوق النهضة. من ال 0 قد قديمات، وحده ب 15 بس اصليات ذني. من باب حلوة هاي، بس هي شنو؟ مراية، والله مو زحمة. عاشتي. اذا ناوي تجيب عائلتك السوق النهضة، افضل وقت يوم الخميس العصر، ورا ال4 العصر يفتحون، يبقون لحد ثاني يوم الجمعة الظهر، يعني ب 12 هم معزلين. 25. هاي هنا خلاطات. هذا جاكوزي بيش؟ 80,000 على الفحص. هذا شلون سعره؟ علي، هذا سعره ب 30. 30. هذا على 100,000. وعندكم هذا التخم كلش راقي، لونه صاج، هذا هم على 300,000. هذا ب 250، هذا على 250,000. هذا باعوا الجمال، باعوا جيل قديمة على 25,000. هاي مال شركة الصناعات الإلكترونية الوركاء، وحتين حلوة ما شاء الله. هاي هنا معالم بغداد. هذا السيمنز هذا ب 20 حجي لو ب 40؟ هذا ب 40. السيمنز استوقه على 25,000. طية الحج يبيع اي نظاره ب 1000 دينار، طبية شمسية مال اللحيم مال السباحه، حتى هاي ب 1000 دينار. قطعه هذا خمس قطع كلش راقي، بيش؟ على 600,000. ايش قد رقمك؟ 0771052604. من احلى الشغلات اللي شفتها اليوم سوق النهضة هذا الكاونتر، الكرسي مال التدليك، يعني قدم وعنقيه وظهر، هذا على الفحص ب 400 رايدي، جديد تقريبا، يعني اخذ جديد كلش نظيف. اف واحد يحتاج هذا. 0771 638 9118. اني طبلات كلش قديمات مال الثمانينات تقريبا، خمس طبلات ب 70 رايدين.